الدراري الدريات في جميع بقاع العالم. اليوم غنوريكم المولوع اللي ما عندوش منافسين في المغرب. بصح كاينين مواليع زوينين في المغرب واصلين ال top، ولكن هادشي اللي غنشوفو فوق ال top. كاينين النجوم وكاين نجم النجوم. شكون معانا اليوم؟ شي ناس غادي يبقاو بلا نعاس وغيتعذبوا وغيتألموا. سمحوا لي على هذا المستوى اللي غتشوفوا. هذا المستوى راه جا نتيجة خدمه، عمل صهير سنوات، راه ماشي فاق في الصباح وبغاها تفرخ. خويا واحد ال beau gosse كيصور فينا، شوف شكون معانا. اناس واناس واحسن اناس واحلى ناس ومن الناس زوينين. خليني من تشاش طانطان درب سلطان سفينة بلا قبطان. اناس خويا، تحياتي خويا حمادة وتحياتي كاع المشاهدين. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم رجع عندنا خويا حمادة باش يتولع معنا بالكليبات اللي عندنا. هي الواقع راه ماشي هو المواقع. هو الحقيقة توقع. اللهم حاجة اللي يسر. كبيرة على l'appareil راه ما غاتشدهاش. يعني شي حاجة تبارك الله، ما الحمد لله، والله يسهل عليه والله يسهل عليكم. عمرني شفت بحال هذا المستوى. وريهم اخويا ال niveau، وريهم اخويا ال niveau ديال، اسمح لي ما عندوش منافسين في المغرب اخويا، اسمح لي مع احتراماتي للمولوعين في المغرب كامل، الله يسهل عليه اللهم يسر. انت انا خصك اسمح لي ما تدويش على ساندويش، ترى خليني ترى مع الطيحه مع ابو صيح، ترى الرعد ترى العواصف تبارك الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. خليني يا خويا تبارك الله، ولله في خلقه شؤون، ولله في خلقه شؤون، سبحان الخالق. ربي كبير اخويا. الناس راه كتخدم، راه الناس مولعه باغا تولع، راه ما داخلش باش يفرخ ويبدا يبيع تجارة، راه داخل باش يتولع، واللي جات من عند الله مرحبا بها، ماشي داخل ما لقى ما يدار بدا كيقلب على المجاحم وكي راه كلب، هذا سميتو كلب. اللهم يسر. شي الرعاد اخويا تبارك الله، شو اللهم يسر. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ كي داير تبارك الله؟ ناخذوا البركة، الله يحفظك تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله وصل عندي. اللهم يسر اللهم يسر. خليني اخويا niveau هربان طان طان درب السلطان. اللهم يسر. Gladiateur des magasins. اش بالك اخويا المصور ملي شتي هادشي؟ شتي الخيال خويا راه اشنو؟ الخيال العلمي. اشكا شفنا شي عينه ما عمرنا شفنا بحال تبارك هادشي. الله. تبارك الله اللي شاف شي حاجة ما يقول شاء تبارك الله، الله. ما شاء الله يحفظ المولاه ويحفظ مولاه ويحفظكم. تناسق تبارك الله. وضخامه وجمال شحال من مرة داها أنس. و caractère ما شاء الله خويا، ما اضطراب راه ما كاينش. اللي كان déjà هو champion d'Europe تبارك الله. على 10 شهور جا هو الثاني في ال best of breed. اللهم يسر. يعني niveau هربان. واخويا راه الجيش هو اللي كيهضر. الجيش قال لك ما شافش بحال هذا ال sujet 10 سنين. 10 سنين. هادشي اللي قال. لا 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 لا، انا مش مصدق. اللهم يسر. المصور اخوان، ما كيربحوا اخويا. اخوان مصور ترى بقى مصدوم. قلت له دوي قول شي كلمة، كتخرج لي كلمة وكيسكت 10 ايام اصاحبي. تبارك الله. ما شاء الله هادشي راه الاواخر. من اولا اخلاق، ظريف في شكل. اللهم يسر والقادم احلى. قطع الله يدير الخير. واللي جاب لينا كدا هاد الكلب وبحال هاد الكلب التناسق يجي يورينا. بالخدمة ياك خويا. بالخدمة ماشي خويا. الهضرة. خاصنا بغينا نشوفوا اش كاين. هادشي راه الهضرة معطيه للحريوده. الذوق ديال المغرب في الروض راه هو هذا. من الاخر.